عندنا مشروع قصر حي الملقا. من تنفيذنا نفذنا صراحة المشروع هذا من أكثر المشاريع المبينة من أيام مرحلة العظم التفاصيل المعمارية. نتكلم عن البروزات، يعني شايفين الكتلة هذه بالكامل تعتبر كتلة طايرة، الجزء هذا ومن الجزء من هنا ومن الخلف، كل هذا تعتبر كتل طايرة. نتكلم عن بروز 3 متر، فمعطي ضخامة وكبر للمبنى يعني. خصوصا برضو ان عندنا فرق منسوب ما بين الشارع هذا والشارع الثاني. البروزات قطعا انها تعطي جمال وكتله للمبنى، تكلفتها تعتبر اعلى بس تعطيك نقط جماليه مره جميله للمبنى.